اكو زلمة عنده ولد اثنين. واحد من عندهم يحب له بنيه وعلى ابواب زواج. طلع اخوه الصغير لاحد الاماكن انقتل، بس انقتل بالخطا. اجت المشي على ابوهم، صارت الفصل مال اخوه المقتول بنيه. زين البنية ذيك هم تحب لها واحد وعلى ابواب زواج. هذا ابنه قال له ابوي انا اريد اتزوج وصاحبتي فلانه وما اقدر اخذها، قال له اوديك ورا اخوك غصبا ما عليك تاخذها، خصوصية اخوك ما عندك اخوان غيرك حتى ياخذونها. فهي البنية انجبرت والولد هم انجبر. زفوها قالت له فصلية جيت عليك موش برضاتي، فصلية جيت عليك موش برضاتي، جابوني بالتابوت تسحل عباتي. قالها فصلية جيت تدريج والموت جاني، يا بني هم مجبور مثلك تراني. قالت له من كون مو برضاك تظلمني ليش، قلبانا يمه هواي وي غيره ما عيش. قالها لو من ذهب والماس يطون مطلي، من كون غيره هواي ما اريد فصلي. الله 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 يسلمك. قالت له هذا انت هيك تقول ما تهوى غيره، حالانا من فرقاه شتله بجزيره. قالها من كون حالك ليه شتله بجزيره، حالانا صار عليه سمكة بحصيره. الله الله حلو. هنا جا دارمي من صاحبته ذيك. قالت له من كون اخوك الراح السده نسوان، من كون اخوك الطاح السده نسوان، هذا انا يا المحبوب خرزة وعلي شان. من كون اخوك الطاح السده نسوان، هذا انا يا المحبوب خرزة وعلي شان. قالها ابن ام عندي يصير ديرش ثقلها، بس العواد تقول ترضى بفصلها. هنا صاحب البنية ذيك هاي الفصليه وداله دارمي، قال له من انت اخذت الثار طالبني ببيش، من انت اخذت الثار طالبني ببيش، عما انا مو كتال تكتن شاليش. من انت اخذت الثار طالبني ببيش، عما انا مو كتال تكتن شاليش. صد على البنية قال لها ردي لو الفش ذاك لو لي فرايح، ردي لو الفش ذاك لو لي فرايح، من كون هيك صار فصلانه طايح. الله. تسلم.